الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الظالمين. सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। बेटा सूरत का नाम बता दे, सूरत सफ रुकू नंबर बता दे। रकू नंबर 9। सुभान अल्लाह। देखिए माशाअल्लाह कैसे सूरत का नाम भी और रुकू भी याद है, और माशाअल्लाह कितना अच्छा पढ़ा है, बिल्कुल ठहर ठहर के। और इस वक्त